الدريات كيتلاحوا يتبوسوا فيه مباشرة عبر الهواء. c'est-à-dire ملي كيمشيو عندك الدريات يبوسوك انت راك زوين، علاش غتغتصب الدريه؟ غير بعثوا عليه، حيت هاد القضية تيوقعوا بزاف الناس اللي تيكونوا مشهورين، تيكون شي واحد عكس مضاد معاه ولا شي واحد تيدير داك الفخ، تينصب له داك الفخ. ما باش يكون هادشي صحيح لا، انا مستحيل زعما نصدق هادشي.